Darararan dararan dan dada. Darararan dararan dan dada. Dan dararan dan da. Dan dararan dan da. Tita tita ta tita ta tita. Tita tita ta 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 ta. دان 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 دا. يا صباح الخيرات. أه هسأل سؤال كده وفكر معايا بالراحة فيه. نفترض أنا جيت وجبت أسئلة لناس في الثانوي مثلا، وأخدت الأسئلة دي ونزلت بيها لطلاب في مرحلة ابتدائية. هل يصح إن أنا أخلي الطلاب دول في الابتدائي يحلوا الأسئلة دي، ولا كده هيبقى صعب عليهم وهيبقى أنا عملت عليهم لود أو حاجة مش في مرحلتهم؟ طيب، مش أنا لو نزلت لطالب في ابتدائي مثلا في صف أول ولا تاني، سنة أولى أو تانية، وسألته 5 زائد 6 يساوي كام؟ قام قايل لي 11. هقول له شاطر. طيب لو سألته 6 ناقص 9 تساوي كام؟ هيقول لي ما ينفعش. اقول له ليه؟ يقول لي 6 صغيرة والتسعة كبيرة، فأنا ما ينفعش أطرح التسعة من الستة. هقول له ازاي يعني؟ يقول لي مثلا لو أنا معايا 6 تفاحات، ازاي اديلك منهم 9؟ أقول له أنت شاطر، أنت ذكي، أنت عبقري، وهسقف له واخلي كل الفصل يسقف له. لكن لو طالب جالي في الثانوي وقلت له 6 ناقص 9 كام، قال لي ما ينفعش، اطلع عينه. اقول له انت غبي. ليه الكلام ده؟ لان في حاجة اسمها مراحل وعي. ناس مختلفة في مراحل الوعي، وكل مرحلة لابد ان اكون منتبه ليها. ما اسألش طالب في مرحلة بسيطة اسئلة عميقة، وما ارضاش ان طالب في مرحلة عميقة يكون لا زال متمسك بافكار بسيطة. فزي ما احنا في الكون او في الدراسة اقصد، مش احنا في الدراسة، لو انت بصيت على الناس هتلاقي دايما في كل المراحل، في ابتدائي، اعدادي، ثانوي، جامعة، متوسط اعدادي يعني. فطول الوقت في ناس في كل المراحل. الحياة الدنيا كده بالظبط، طول الوقت في ناس في مراحل. طول الوقت في ناس في كي جي، في الحضانة، وفي ناس في ابتدائي واعدادي وثانوي. عايز اقولك اطمن قوي، واشكر ربنا من قلبك قوي ان الله هو الله. لان الله سبحانه وتعالى من وجهة نظري طبعا لا يمكن يحاسبك على مرحلة مش مرحلتك. مستحيل تكون انت في ابتدائي في الدين وفي الوعي بالدين ويحاسبك حساب شخص في ثانوي، ويجي لك أسئلة لشخص في الدين في مرحلة ثانوي. فاطمئن. المشكلة بتحصل لما بعض الدعاة وهم مش فاهمين نفسيات الناس ولا فاهمين مراحل الوعي، يبدأوا يكلموا الناس من مرحلة أعلى منهم، فيضغطوا عليهم ويجبروهم باسم الدين، مع ان الحاجات دي مش مرحلته اصلا. الجبر مهم في الهندسة، ومرحلة السالب والموجب دراستها مهمة، بس في مرحلة بعدين. عشان كده كل انسان من حقه يتدرج في الوعي، ولكن ما يطولش في المرحلة بتاعته. يعني مثلا في الدين مسموح لك مجازا كده انك تبقى في مرحلة ابتدائي لمدة 4 5 سنين بس. لغاية كده انت كويس. لو زودت عن 4 5 سنين يبدأ الله سبحانه وتعالى ينزل عليك جزاءات وعقوبات عشان تفوقك وتخليك تشد حيلك بقى، فتفهم شوية حاجات
تتدرج إلى مرحلة أعلى. ما انتبهتش تزداد هذه اللخبطة وهذه الصعوبات لغاية ما تفوق، هي اللي هتطلع عينك. طيب تخيلوا مثلا طالب من ابتدائي معدي جنب ناس في ثانوي، فسمعهم بيقولوا 6 ناقص 9 ينفع، أو سمع مدرس أو طالب بيقول 6 ناقص 9 ينفع، فقام رايح قايل له ايه الكلام الفاضي ده؟ ازاي؟ هو بالعقل كده 6 هينفع نشيل منها 9؟ يا جاهل يا جهول، ده انت لو جبت ابسط حد مش عارف حاجة هيقولك ان 6 ما ينفعش نشيل منها 9. انت طالب في ثانوي هتبص له وتبتسم وتسيبه. في الحياة كده بالظبط. في الحياة ناس في الدين في ابتدائي او اقل، وفي الحياة في الدين ناس بدأت تتعمق في الدين وتقرأ فيه وتدور فيه، فبدأت تكتشف حاجات هي بالنسبة للناس اللي في ابتدائي ما ينفعش، فيبدأ اللي في ابتدائي يهاجم. فلما تلاقي، عشان كده مش من الدين انك تهاجم حد، ومش من الدين ان انت تبدأ تحقر من حد او تسفه من كلام حد، او ان انت تفضحه او تتريق عليه. اللي بيعمل كده يعني لما تبصوا في الاعلام وفي التلفزيون وعلى الانترنت، اللي تلاقيه ماسك شخص بيتريق عليه، او ماسك انسان بيستهزئ بمعلوماته او بوعيه او بعلمه، اعرف ان هو في مرحلة كي جي او ابتدائي دين. مستحيل حد وعيه عالي يعمل كده. عشان كده هتلاقوا العلماء مثلا الكبار في الدين او في اي مجال من العلم ما يتريقش على حد، لا يسخر من حد ابدا، لانه عارف ان ايا كان اللي قدامي بيغلط، بس هي دي مرحلته، فبينبهه بالراحة او بياخد بايديه من غير ما يضغط عليه ولا يجبره. وعايز اقول لكم حاجة تانية كمان تطمنكم. الله سبحانه وتعالى وضع لنا الدين وقال لنا في القرآن آيتين غاية في الجمال. وبقول كده عشان الناس اللي بتفكر ان الدين فيه كبت للحرية، بالعكس. الله بيقول ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. ربنا مش عايز يضايقك، مش عاوز يخليك الحرج اول درجات التوتر تكون متضايق في حاجه كبتاك او ضغطاك. ربنا لا يريد ده، ولكن وضع الدين ليطهركم. الطهور معناه طهارة النفس من الآثام والطاقة السلبية يعني، وبالتالي الأمراض تختفي. حتى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كان لما يزور حد مريض كان يقول له طهور إن شاء الله. سيبك من الورد وركز معايا. طهور إن شاء الله. ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. يعني يتم النعمة. عارف يعني ايه يتم النعمة؟ مش يكمل النعمة. يتم النعمة يعني يديها لك ويساعدك على الاستفادة بيها، وانك تعرف توصل بيها لكل اللي انت عايزه. يعني حاجة زيادة قوي عن اكمال النعمة كمان. وفي الاخر لعلكم تشكرون. وقال في آية تانية ما يريد او ما جعل عليكم في الدين من حرج. حلو كده. طيب يبقى لما انت تلاقي معلومة دينية هي بالنسبة لك ضغطة او صعبة عليك او عاملة لك لود، اوعى تسمع كلام حد يقول لك اعملها وخلاص. لا، كده بالنسبة لك هي مش دين، كده بقت اجبار ولا اكراه في الدين. طب تعمل ايه؟ في قدامك كذا احتمال. اما ان المعلومة دي تبقى غلط اصلا، ما هياش من الدين، حاجة موروثة الاباء والاجداد بيقولوها وهي اصلا مش من الدين طالما مش مريحاك من جوه، او تبقى معلومة دينية صحيحة ولكن مفهومة غلط، مفهومة بطريقة فيها اجبار والزام
وزي ما اتفقنا لا إكراه في الدين، مفيش إجبار في الدين نهائي من أوله لآخره بكل اللي فيه. أو تكون معلومة صحيحة ومفهومة صح، ولكنها مش مرحلتك. انت لسه في ابتدائي وهي جبر وهندسة، وهي حساب مثلثات مثلا، وهي القطع والقطع الناقص والزائد والكلام ده. هي صح بس مش مرحلتك. لما توصل لها ابقى اعملها. طالما هي عامله لك لخبطه اذا مش مرحلتك. انا بقول لك اهو، ما تعملهاش دلوقتي. ابدأ خد المراحل الاقل اللي بتطمنك وتريحك عشان تتدرج بمنتهى البساطة، لان الدين كبير مش هينفع تعمل فيه كل حاجة. فابدأ اعمل اللي بيمتعك وبيريحك الاول وبتحس فيه بالحرية والاستمتاع. كل ما تطبق من الدين اللي بيريحك ويمتعك بحرية، كل ما هترتقي في الوعي لغاية ما هتوصل انك تعمل دي وانت في قمة الاستمتاع والحرية. آه فاطمن قوي واسمع الآية الجميلة دي. عشان كده بقول دايما للناس بالله عليكم اعرفوا ربنا منه نفسه مش من البشر. الله بيقول يعني عيب عليك انك تكون جاي النهاردة تعرف المعلومات دي من احمد عمارة. اعرفها من ربنا. انا عرفتها من ربنا نفسه من غير وسيط. الله سبحانه وتعالى بيكلمك والقرآن يسير من غير وسيط بينك وبينه. ممكن بعدين كده نتكلم في موضوع القرآن ازاي تتعامل معاه صح عشان يبقى مفيش بينك وبين ربنا وسيط وتعرف اقرب معنى لمراد الله سبحانه وتعالى. فلان دايما مفهوم الحريه بيتضرب بالدين، فانا بتكلم هنا من ناحيه دينيه بقى عشان ابين لك ان الدين ملوش علاقه بالقيود ولا اللخبطه. بالعكس، اللي بيعمل كده وبيفرض على الناس فروض ولازم مفروض والكلام ده مش فاهم الدين اصلا او مش فاهم عمق الدين. آه في ايه بتقول ايه؟ لا تسالوا عن اشياء ان تبد لكم تسؤكم. وطبعا الايه دي ساعات بتستخدم غلط في اماكن غلط. يعني لما يكون حد بيسأل وبيستفسر ليه ربنا بيعمل كده وكده، يقول له يوم حد قايل له السؤال ده مع انه من حقه يسأل. لكن انتبهوا كده، ما جعل لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها. يعني ايه الكلام ده؟ كلام غاية في الروعة على فكرة. وركز في آخرها عفى الله عنها. يعني ممكن يبقى في أسئلة مش مرحلتك. مثلا حد يجي يقول لي يا دكتور هو انت بتقول ان الانسان الابتلاءات دي كلها بسببه. فبقول له اه، الحاجة دي ساءته متضايق منها يا مش مرحلتك. طنشها يا سيدي، مالكش دعوه بالمعلومة دي، ما تاخدهاش. اعمل اللي انت مستريح له لغاية ما تحس بعد كده ان انت فعلا مرتاح للمعلومة دي. ممكن بعد كده تبان، ممكن اطلع انا اللي غلطان، ممكن يكون انا اللي في ابتدائي والمعلومة دي انا اللي غلطان فيها، ولكن انت اللي صح، انت اعلى مني بكتير. فانا مش عايز اصنف اي حد، المهم ان طالما انت مش مرتاح لها هي مش مرحلتك. مش بتكلم بقى مين احسن مين اوحش، حلو كده. فربنا بيقول وان تسالوا عنها حين ينزل القران، لان القران بينزل عليك كل يوم، لان الطبيعي طبعا انك بتكون بتقرا كل يوم، ده الطبيعي اللي ربنا امرك بيه. فاللي بيقرا قران كل يوم عشان يعرف ربنا قال له ايه، مش عشان يختم زي البغبغان، كل مرة هتلاقي القرآن تنزل عليك، يعني في معاني نورت جواك. فبحسب مرحلتك وتطبيقك لما ينزل عليك بتنور، فهتلاقي المعنى بقى معروف بالنسبة لك. لكن قبل كده عفى الله عنها. زي ممكن تبقى في آية انت حافظها ولكن في مرة كنت مضغوط وعندك لخبطة فسمعتها فحسيتها تنزلت عليك وكأنك أول مرة في حياتك تسمع الآية دي. ده معنى إن القرآن تنزل عليك في اللحظة دي، نزل لقلبك واتفتحت المعاني وبدأت تظهر. فلا تسمح لإنسان في الدنيا يجبرك أو يكرهك بأي شيء ديني خالص. ما ينفعش تفضل في مرحلة قليلة في الدين، انت كده هتبدأ ساعتها يجيلك لخبطة في حياتك. استمتع بحرية معرفة الله منه نفسه،
وعيش حر علشان يبقى كل اللي حواليك هو صورة هذه الحرية. الأصل ما في النفس، وفي الخارج هو الصورة. كنتم في سيلفيديو 4. وعشان نكمل حرية خلوني أوريكم حاجة حلوة كده. شفت الورد الجميل ده؟ جاي هدية من شباب تونس. جمال وروعة بحر تونس. تأمل هذه الصورة الرائعة وقول من جواك: يا ربي لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. حاول، يعني انا بحاول قدر الامكان عشان لو انت في ظروف قد تكون مش سامحالك مثلا ان انت تروح مكان زي ده او تشوف منظر زي ده، فانا بوريهولك بهدوء عشان تعيشه وتستمتع بروعته، وتحاول تخيل نفسك هناك واقف عند المية والهواء بارد حواليك بينعش نفسك وجسدك من كل اتجاه. خد نفس عميق بالراحة وقول: يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أشوفكم على خير. أحمد عمارة.